أمطار غزيرة ورعدية مصحوبة بحبات الثلوج. الأرصاد تحذر المواطنين من طقس المساء وتراجع درجات الحرارة. كشفت الهيئة العامة للأرصاد الجوية عن حالة الطقس المتوقعة لليوم الجمعة وحالة الطقس خلال النهار والليل، وتتوقع أن تشهد البلاد طقس بارد نهارا على القاهرة الكبرى والوجه البحري وشمال الصعيد والسواحل الشمالية، على أن يكون الطقس مائل للدفء على جنوب سيناء وجنوب الصعيد. كما توقعت الهيئة العامة للأرصاد الجوية أن يسود طقس شديد البرودة ليلا على مختلف الأنحاء، يصل إلى حد الصقيع على وسط سيناء مع سقوط أمطار غزيرة إلى متوسطة، وتكون رعدية مصحوبة بحبات البرد وكرات الثلج بنسبة 80%. وكشفت الهيئة العامة للأرصاد خريطة الظواهر الجوية لتحذر من سقوط شبورة مائية من الساعة 5 وحتى 7 صباحا على بعض الطرق المؤدية من وإلى القاهرة والوجه البحري وشمال الصعيد. وتوقعت الهيئة نشاط للرياح على السواحل الشمالية الشرقية وشمال سيناء وشمال الصعيد، كما حذرت من سقوط أمطار غزيرة تكون رعدية لكنها مصحوبة بحبات البرد والثلوج اليوم الجمعة على عدد من المحافظات، والتي تأتي على النحو التالي: سقوط أمطار على مطروح والدلتا والإسكندرية، على محافظات دمياط وبورسعيد وكفر الشيخ والشرقية، أيضا على محافظة الدقهلية والغربية والمنوفية والقاهرة والجيزة، وعلى محافظات الإسماعيلية والسويس والفيوم، وأخيرا على محافظات بني سويف والمنيا على فترات متقطعة من اليوم. كما أطلقت الهيئة العامة تحذير شديد اللهجة من تعرض بعض المناطق إلى سيول، من بينها كل من سيناء وخليج السويس والزعفرانة ورأس شقير ورأس غارب، إضافة إلى سقوط أمطار خفيفة على عدة فترات متباعدة من اليوم على مناطق من جنوب الصعيد. كما توقعت الهيئة وجود اضطراب في حركة الملاحة وارتفاع الأمواج أكثر من 5 أمتار، على أن تسجل الرطوبة على القاهرة والوجه البحري 86%.